شايف العيش؟ تعالى تعالى شايف كده. ايوه الطابونه اتقفلت من قبل رمضان واحنا مرمطين على العيش ومش لاقيين لهم ناكلها في البرديه البحريه ومحافظه الفيوم وفي المشتل مش عارفين نعمل اي شيء خالص، وانا عيانه عندي غضروف ومرمطه على الامه والطابونه بتاعت شايفة مش راضي يفتحها خالص واحنا مرمطين. انتوا بتجيبوا عيش منين؟ احنا بيجينا من جميع الطابين مش عارفين ناكل عيش، بيجينا فيه صراصير وبيجينا فيه ضدبان وبيجينا فيه كل حاجه وحشه. المشكله ان احنا مش عارفين ناخد عيش والطابونه مقفوله ومستدعي خرابها بتاع احمد شفعي، بتاع احمد شفعي خرابها وشال الحاجات بتاعتها كلها، ما احناش عارفين ناخد عيش. احنا من الساعه 5 احنا قاعدين مش عارفين ناخد عيش. مش لاقيين عيش، مش لاقيين عيش خالص. من الخمسه قاعدين، من الساعه 5 قاعدين، من الساعه 5 مش لاقيين عيش. اللي هي المنطقه البرديه البحريه المشتى والبرده ابو غدير. كيف العيش جاي؟ كيف العيش جاي؟ ازاي معجن ازاي؟ على البصل ازاي معاه؟